شيف أنطوان شو محضرنا الليلة؟ الليلة طبقنا هو dessert، نتفة كاكاو، كاكاو، سكر ناعم، 4 بيضات، شر، baking powder. لا هي حلوة baking powder، baking powder. يلا 2 عم يشاركوا 2. كثير حلو الجو بيناتكم. هيدي محل الشوكولا، شوكولا، شوكولا، شوكولا. لا ما بيسوى بقى، ما بيسوى بزيادة. بس بأحلى جلسة حصريا للرائع والمبدع زياد برجي. انت والله.